اي شفته. مساء الخير والعافية عليكم بنات، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب تكونون بخير وبصحة وعافية. رجعت لكم الفيديو جديد، واليوم الفيديو وصفة الغداء مختلفة. اليوم راح نسوي مقشة سمك على طريقة امي. صارها يومين تقولي خلي اسوي مقشة وصوري لي البنات، فاليوم جيت عندهم واصور السمك. وهواي بنات يقولوا لي انت شنو عايشة عند اهلك عايشة عند اهلك. بنات احنا هاي الفيديوهات كلها اجمعها انا واصورها لكم، ان كنت عندي ان كانت عند اهلي، فاتمنى تفهمون الوضع. ووحدة من البنات هم شايلة هم رجلي، وين زوجك وين زوجك؟ هسه يعني تتابعين فيديوهاتي لو بالك يا من زوجي. فهنا بنات خليت السمك على الطباخ بماي على ما يفور، وخليت فوقه كركم كلش فار بنات هيك بهاي الطريقة، وطلعته من الجدر خليه على ما يبرد كلش ونفلسه. بنات هاي المقشة يسوونها اكو هواي انواع مع السمك، بس احنا نسويه بهذا السمك لان ما بيه عظام هواي فاقدر افلسه. اكو بيهم يسوونه بانواع متروسة عظام، فاحنا ما نقدر، عندنا جهال وهاي لا سامح الله عظم شي، فكلش مو زين هيك شي. وهنا بنات خليت تاو على الطباخ وخليت الزيت، وراح ابدي احمس البصل حبة بصل قطعتها كلها وحمستها على الطباخ. وعندي هنا البهارات وحبة سودة وكركم وملح كلها راح اخليها على البصل، وراح نبدي بهاي الطريقة نحركها. طبعا بنات انا هاي الاكلة ما مسوينها، هاي اول مرة اسويها، بس امي تقول احنا قبل كنا نسويها، وهاي اول مرة امي تسويها لنا بالبيت هي ولا اكو وحدة ثانية معلوقة هذاك اليوم اللي نشرتها لكم بالقناة. فهاي الاكلات اول مرة نسويها وحبيت اشاركها وياكم. وهذا السمك الفلسته راح اضيفه لكم بالتاوة، وراح نبدي نحوسه بهاي الطريقة على ما كلش المكونات كلها تنحمس. بنات اهم شي البصل يتحمص عندنا والمكونات كلها تستوي، يعني خو مو البصل بعد ما مستوي تضيفين المكونات تشتونين كلها تستوي، لا مو احنا شنو عندنا السمك مستوي، فما يحتاج بس نخليه على البصل ونضيف المكونات عليه ونحركه بهالطريقة. وهنا بنات عندنا التمن خليته على الطباخ، التمن ضفت له فوقها كركم وماي واخليه على ما يفور. وهنا هاي الحميسة مالت السمك اللي سويتها كلها خلطتها. وطبعا بنات فلست عني العظام، يعني ما خليت ولا عظم، كلش انتبهوا على هاي الشغلة. وهنا غسلت الخضرة، احنا غدانا بلا الخضرة ما يكتمل. جاي نغسل الخضرة هنا. وبنات الخضرة أنا أجيبها تازة، يعني كل يوم يجي أبو الستوتة ينطيني 3 بلف هيجي، ما أخليها بالثلاجة لأن ما أعرف ليش تخرب عندي بالثلاجة. من أخلي الخضرة أجيب هواي من عندها بسرعة تخرب لو تذبل، وهاي رأسة أوديها للدجاج. بنات هنا خلص عندي التمن أصفر وخلصت عندي هاي الحميسة مال السمك سويناها، وراح نبدي نخلط التمن ويا السمك بهاي الطريقة ويكمل عندنا المقشة. وطبعا كلش طيب، وأول مرة أشوفه يعني طريقة هيجي بالسمك مفلسة ونخلي ويا التمن. كل مرة نسوي سمك بوحدة، بس أتمنى تجربونه وكلش طيب. وبعد السمك صبينا الشاي وتمنيته وياكم. حبيت أشكركم على تعليقاتكم ورسائلكم. والله بنات أفرح أنا من أشوفكم معلقين، لو نعطي لايك على الفيديو نسوي لي واهس أنشر بالقناة وهاي. وحبيت أسوي لكم روتين خفيف مال تنظيف، ما أدري بيكم إذا تريدون فيديوهات أنزلها لكم روتينات تنظيف وهاي تكتبوا لي بالتعليقات. فهنا فد شي بسيط يعني مقتطف بسيط من يومي، حبيت أسوي لكم هاي الأكلة وحبيت أشاركها وياكم. طبعا هي مكوناتها كلش سهلة. راح نحتاج حليب وبيكنج باودر وطحين، وراح نحتاج زبدة وهاي بيضة وحدة وشكر وملح هم راح نحتاج. وهاي الطاسة راح نخلط المكونات فيها. طبعا بنات البيض هالايام كلش خربان لأجيبه، فالطبقة كاملة أجيبها تطلع لي بس بيضتين صاحيات من عندها. فهاي البيضة مالت الدجاجات مالتي بالحديقة.
هسه اول شي ضفت الزبدة وراح اضيف عليها الشكر، وراح نبدي نخلط بالزبد والشكر. طبعا هاي الأكلة أختي طلعتها بالنت وقالت إلا أسويها، فقلنا لها ما تكون خاطرك إلا طيب نسويها لك. وهنا ضفنا البيضة عليه، وها ردت أضيف مكونين وأخلطهم، بس بعدين قلت خل أضيفها كلها. وضفت البيكنج باودر وراح أضيفها عليها. هاي الليمونة بنات هي وحدة وعصارتها كلها على المكونات اللي خلطتها، وراح أبدي أخلطها حتى المكونات كلها تتماسك مع بعض. وشلونكم بالحار؟ هواي انزلكم على المنتدى اقول لكم شلونكم بالحار. وهاي بنات نصكم يدفعون على المنتدى والنص الثاني ما ادري، بس يشوفون الفيديو ما ينطون لايك، فاللي وصل لهنا ينطينا اللايك حتى انزلكم فيديوهات اكثر واكثر. وبنات عندي الطحين راح اضيفه على المكونات اللي خلطتها كلها، وراح ابدي اخلطه. طبعا هاي الاكله بنات بالاخير احتاريت ويا من ناكلها، اخر شي طلعت تنوكل ويا مربى، حتى ويا جبن تنوكل عادي، ويا حليب هذا المكثف، فانتم اللي تحبونه تاكلونه وياه. وتضيفون شوي شوي طحين على ما تشوفون المكونات كلها متماسكه. وخلطت هاي المكونات كلها ومثل ما جاي تشوفون. طبعا بالنهاية راح نخليها على الطباخ كلش طيبة، ما تحتاج لا فرن ولا شي، يعني ما بيها تكاليف، وهم حلوة وهم كلش طيبة. وخليت التاوة على الطباخ، طبعا لا تخلون زيت لأن ما يصير. وهذا عندي خلص المكونات الخليط اللي سويته، وراح أبدي أخلي بالتاوة هيجي فد يعني دوائر أسويها، وإذا تردون تسوون على عرض التاوة يعني دائرة كبيرة هم يصير سووهن، بس أنا سويت صغار صغار حتى من نخلي مربى من نخلي حليب مكثف نخلي عليها طبقة. وهسه راح أقليهن كلهن. هسه هنا استوان بنات، من تخلونهن بالتاوة وتشوفونهن مستويات حاولوا تسوون بيهن ثقوب حتى الحرارة تدخللهن ويستوان، يعني تستوى من الداخل ومن الخارج. هسه هيجي استوان عندي. وهاي الكبيرة اختي قالت سوي لي وحدة اريد يعني تصير شلون اللفة من نخلي بيها المربى وهاي، فقلت لها راح اسوي لك. وزادت عندي اخر شي بالمكونات الخلط اللي سويت بيها هاي اكبر وحدة بيهن. وهسه راح نحضره وياكم. واسفة هواي على الاضاءة بالمطبخ، قلت لكم عندي قلب واحد بالمطبخ والاضاءة مالته كلش ضعيفة، يعني اذا اصور بالنهار احسن من الليل، فهاي سويتها بالليل، فكلش اسفة اعذروني. وهذا الشكل النهائي بنات، واي شي تحبون تاكلونه وياها، المربى حليب مكثف او هذا الجبن المالح هم تطلع بيه كلش طيبة. واتمنى الكل يجربها، هاي الاكلة كلش طيبة طلعت. وبعد ما خلص الفيديو حبيت اشارك وياكم العشاء طبعا. وبنات اكو بيهم يقولون مجنات ما يوصلنا الفيديو، فاللي ما يوصل للفيديو يعني ما مشترك بالقناة فعلي زر الجرس وراح يوصلك كل شي جديد بالقناة. وبنات اول شي اليوم العشاء هم مختلف مثل الغدا ومثل الحلاوة اللي سويتها، بس طبعا كلش طيب طلع. خلصنا من الحلاوة غسلت الماعين وبديت اسوي. طبعا راح نحتاج مكونات كلش بسيطة، راح نحتاج تمن وبيض 4 بيضات، وهذا التمن زاد من عندي من الغدا. وراح اخليه واخلطه ويا البيض بهاي الطريقة، وخلي عليه ملح. وعندي التاوة هنا خليت عليها زيت وحمد وراح اضيفه بالتاوة. وطبعا بنات الطعم مالته كلش حلو. اكو بيهم يقولون هاي فاحسون نسوي تمن على بيض، اكو بيهم يقولون شلون تاكلي وهاي، بس بنات جربتها طلع كلش طيب هاي الطريقة. واكو بيهم يسوونه بالبيض السلق، بس انا ما حبيت البيض السلق لان ما احسه حلو، فسويناه بهاي الطريقة وطلع كلش طيب. انصحكم تجربونه، ولا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة. فعلوا لنا الجرس، ورأيكم بالفيديو يهمني، والتعليقات انا كلها اقراها وكلها ارد عليها. مع السلامة.